السلام عليكم، نتمنى هاد الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال ان شاء الله، ومرحبا بكم من جديد على قناتي مطبخ شيوات زينب مع وصفه جديده. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم فطائر او لي طوست كيجيو لذاذ بزاف ما تشبعوش منهم وكيوجدوا في دقائق. وإلا كنتو اول مره كتشاهدوني ما تنسوش لايك الفيديو اشتراك في القناه باش توصلوا بالمزيد من الوصفات ونبداو على بركه الله. هنا كيف ما كتلاحظوا معايا في مقله عندي صدر الدجاج مقطع مربعات، استعمل جوج صدور والكميه كتبقى على حسب الرغبه. كنضيف ليه الملح، الابزار، الكمون والعطريه ديال الدجاج، وكنضيف لهم ايضا جوج فصوص ثوم محكوكين او بودره ثوم، استعملوا اللي كتفضلوا. وكنزيد لهم الزيت النباتي وكنضيف ايضا التحميره او بابريكا. صافي وكنحرك كلشي مزيان حتى كيتخلط ليا الدجاج بجميع التوابل وكيتلبس بالتوابل جيدا. وكنوضع المقله فوق النار مع التحريك الجيد حتى كيبان ليا الدجاج غير يعني بدا كيتشحر غير شويه. كنضيف ليه حبه ديال البصله مقطعه صافي وكنحرك كلشي مزيان حتى كدمج ليا البصله مع الدجاج ومع التوابل. وكنخليهم يعني حتى كيطيبوا كيتشحروا مزيان بهذا الشكل هذا. كنبقى هكا كنحرك صافي ملي كيطيب ليا الدجاج مع البصله وكيتشحروا مزيان كنطفي عليهم النار وكنخليهم جانبا. وهنا عندي الباغيط او الكومير او الباريزيان كل واحد وشنو كيسميه. انا استعملت هذا الباغيط الصغير كيجي زوين، وانتم استعملوا يعني اي باغيط كتفضلوه. كناخذوا هكا السكين وكنبدا كنقسمو هكا من الوسط على جوج بهاد الطريقه كيف ما موضح لكم. بالنسبه لهاد الطريقه راه ساهله وكيجي بها يعني الباغيط بنين وكيجي لذيذ وما كتطلبش منا يعني وقت كتير، دغيا كتوجد في دقائق وكتجي بنينه بزاف. نوعوا بها هكا مائدة الفطور ديالكم وكتهنيكم من الوقوف بزاف الكوزينه. وممكن ايضا انكم يعني ديروها في الايام العاديه كوجبه الغداء او العشاء، كتجي رائعه بزاف. صافي ملي كنقسمهم كاملين على جوج كنزول لهم هاد البابه اللي كتكون في الوسط، ضروري ما تزولوها حيت مازال غنديروا الحشوه، فلذلك خاصكم تحيدوها. صافي من بعد ما يعني حيدت لي البابه كامل كنوضعو في اللاطه وكناخذ يعني الدجاج اللي وجدت معكم وكنبدا كندير يعني كميه مهمه في كل وحده. وبالنسبه للحشوه راه كتبقى على حسب الرغبه، ممكن يعني ايضا ديروا الطون او الكفته او الخضر، ممكن انكم يعني تغيروا الحشوه، كتبقى يعني على حسابكم نتوما شنو كتفضلوا. وبالنسبه يعني لهاد الوصفه راه ما كتحتاجش منا يعني الدجاج بزاف، غير كميه قليله ممكن اننا نحضروه بها كتجي رائعه بزاف. صافي كنستمر كيف ما كتلاحظوا معايا كندير في كل وحده كميه من الدجاج اللي شحرت مع البصله. صافي ملي كنعمرهم كاملين كناخذ هكا طريفات ديال الجبن، كديروا يعني كميه ديال الجبن على حساب الرغبه ديالكم، جوج طريفات او ثلاثه. صافي من بعد كندير الموتزاريلا، او ممكن ايضا انكم تستعملوا حتى الجبن الاحمر حتى وكيجي زوين. بالنسبه للموتزاريلا كتجيب لينا يعني الباغيط ديالنا او لي طوز ديالنا معلكين وكيجيو مفرمجين. صافي من بعد ما عمرتهم كاملين كندخلهم الفرن على اعلى درجه، النار من الاعلى ومن الاسفل حتى كيطيبوا لينا وكيتغاتينا. وبهذا الشكل هذا كيف ما موضح لكم كيجيو رائعين بزاف بزاف وكيجيو مفرمجين وزوينين وبنان بزاف. غير جربوهم، انا متاكده انهم غادي يعجبوكم بزاف. شوفوا معايا في الصوره كيف كيجيو مفرمجين وزوينين. وهنا كنكون وصلنا للنهايه ديال الفيديو. ما تنسونيش من لايكاتكم والتشجيعات ديالكم. الا عجبتكم الوصفه ما تنسوش تجربوها وتقولوا لي في لي كومونتير كيف جاتكم. والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله مع وصفه جديده، ومع السلامه.